بناء على طلب المتابعين ايه الافضل، الام جي الاتش اس ولا السانج يانج التوريس؟ والمقارنه المره دي يا جدعان صعبه عشان الاثنين مختلفين عن بعض في المميزات، كل عربيه فيها حاجه مميزاها بزياده عن العربيه الثانيه. الام جي صيني والسانج يانج كوري. الام جي بتنزل بفئه واحده وبسعر 1,600,000 جنيه، السانج يانج بتنزل بست فئات واللي متوفر منها اربع فئات وبسعر بيبدا من 1,650,000 لحد ال 2 مليون جنيه، ومن حيث الحجم والابعاد فالسانج يانج هي الاكبر. والاثنين بينزلوا بمكن 1500 تربو، في الام جي بيطلع 169 حصان وفي السانج يانج بيطلع في سكه ال 163 حصان. الفتيس في الام جي اوتوماتيك 7 نقلات دول كلاتش، وفي السانج يانج 6 نقلات ايسن وفتايس ايسن، فتايس محترمه. والام جي بتنزل بجر امامي انما السانج يانج بتنزل بجر امامي وبتنزل بجر كلي، ودي تعتبر ميزه قويه. العفشه في الام جي قدام ماكفيرسون ورا مالتي لينك، انما في السانج يانج قدام ماكفيرسون ورا كابل تورشن بيم، فافضليه العفشه رايحه للام جي. والاثنين عليهم فرامل اي بي اس واي بي دي وبريك اسيست وثبات الكتروني. الام جي بتنزل بستة ايرباج، السانج يانج بتنزل من 2 ل 6 ايرباج حسب الفئه. الام جي بتنزل بكاميرات 360، السانج يانج بتنزل بكاميرات خلفيه. والام جي عليها جنود 18، السانج يانج عليها جنود 17 و18 و20 بوصه. وشاشه العرض والترفيه في الام جي 10 بوصه وفي السانج يانج 9 بوصه، والاثنين فيهم عدادات ديجيتال. ايه الافضل بالنسبه لي؟ دي بتقف على حاجه مهمه جدا اللي هي وجود العربيه في مصر واستمراريتها، يعني الام جي من ساعه ما نزلت مصر فهي مستمره، انما السانج يانج نزلت فتره وقطعت فتره، فاللقطه دي لقطه تقلق شويه او تهز الثقه في السانج يانج. ليه؟ لان انا مش عارف العربيه دي هل هتستمر ولا حالها هيقف زي اللي قبل منها. وبعدين العربيه السانج يانج في اعاده البيع سعرها بينزل الارض، انما الام جي سعرها بيبقى ماسك نفسه، فعشان كده انا لو اختار الام جي الاتش اس.